السلام عليكم ورحمة الله. اليوم إن شاء الله غادي نشوفو في هاد لا لوسون لو ديرنيي كا ديال المونتاج ملتي كاميرا. Alors في هاد لو كا هذا je vais ouvrir le dossier اللي عندي فيه لي روش. هنا il s'agit pas vraiment de 5 كاميرا كانوا كيصوروا l'événement. هنا عندي جوست 2 كاميرا sauf que وحدة فيهم كانت كدير بوز ريك، يعني كانت كتقطع. كاميرا كانت كتسجل اون كونتينيو، والكاميرا الاخرى اللي كيصور كيدير دي بوز ريك اونتر بلان اي بلان. وهنا الا حاولنا نمشيو بالطريقه المعتاده، اي انني غادي ناخد لي بلان دياولي ونطلب نوفيل سيكونس كاميرا مولتيبل وغادي نسانكرونيزي اباز دوديو، نلقى شي واحد ماشي معاهم سي با غراف. ولكن ليدي هي انني دابا الا حاولت نمونطي هادشي غادي تلاحظوا انه عطاني 4 ديال لي كاميرا، وحده فيهم في هذوك الخمسه اصلا لقاها ما صلحاش، وهذوك الربعه حسبهم كل وحده كاميرا. يعني تصور انني انا عندي ان روبورتاج وعندي لي بلون ديالي فيهم 100 بلون مثلا، خصو يعطيني 100 مونيتور خصني نمونطي فيه. Ça veut dire c'est pas une solution باش ندير ان مونتاج ملتي كاميرا الا كان لسبب من الاسباب لي كاميرا ولا وحده فيهم كانت كدير بوز ريك. خصنا نلقاو اون سوليوشن اوتر كو لي ميثود habituelles اللي مولفين كنخدموا بها. جو في انولي تو سا. المشكل ان ادو برومي ما كيتوفرش على الحل في لي زوتي ناتيف ديالو، يعني ما كاين حتى شي حل عند ادو برومي باش انه يمونتي اون تيل سيتوياسيون. باش تقدر دير ان مونتاج ملتي كاميرا سامبل sans aucun problème في Adobe Premiere. نورمالمون خاص لو مومون ديال لو تورناج يكونوا لي كاميرا ما كانوش كيقطعوا، ما كانوش كيديروا بوز ريك. غادي يصور ليفينمون بلا ما يبقى يدير بوز ريك، حتى المونتاج عاد انت غادي تقاد المسائل ديالك. ولكن الا كان لسبب من الاسباب ان الكاميرا كانت كدير بوز ريك، لا سوليوشن غنلقاوها في اون اكستنسيون ان بلوغ كيتزاد في ادوب برومي. الوغ لو بلوغ سميتو بلورال اي ديال ريد جاينت. راه غادي تلقاو ان لين مع لا لوسون باش تيليشارجيو هاد لو بلوغ. غتلقاو اون فيرسيون ماك بالنسبه للدراري اللي عندهم الماك، وغتلقاو اون فيرسيون ويندوز بالنسبه للناس اللي عندهم الويندوز. سهل جدا في الانستالاسيون ديالو، واللي لقى شي مشكل انا راه الاشاره باش نشرح له كيفاش يانستالي البلوغين. مي جو سوي سور انكم تعرفوا تانستاليوه بوحدكم. الانستالاسيون ديالو سهله اصلا، يعني جوست كتلونسي لو فيشي دانستالاسيون وغادي يطلب لك النيميرو دو السيري، غتلقى لو نيميرو السيري غادي تدخلو عادي، داكشي ساهل جدا. الوغ اون فوا غادي تانستاليو هذاك البلوغين اللي سميتو بلورال اي، غادي تزاد لكم في لو منو فوناتر ديال ادوب بروميير في لي زيكستونسيون ايسي غتزاد لكم بلورال اي. فوالا اكستنسيون بلورال اي 4. الوغ قبل ما نستعمل هاد بلورال اي خصني نوجد له لا سيكونس ديالي اللي غادي يدير ليا ليها لا سانكرونيزاسيون. الوغ شنو خصني ندير؟ غادي ناخد وحده من هادوك لي كاميرا وغادي نجليسي هنا باش نكري لا سيكونس ديالي، وغادي نجي ناخد لي بلون الاخرين اللي باقيين عندي، هذا وهذا وهذا وهذا، وغنحطهم بربعه فوق منا بحال هكا. يعني انا متاكد دابا، انا عارف بان هادي كاميرا وهادو بربعه كاميرا وحده، يعني هي كانت كتقطع. ساهله باينه المعنى. يعني عندك هنايا 100 بلون غادي تهزهم وتحطهم في لا بيست نيميرو 2. الا عندك كاميرا ثالثه حتى هي فيها نفس المشكل، غتشد لي بلون ديالها كاملين وتحطهم في بيست وحده، وحده فوق وحده، caméra fort caméra. Et ce qui est intéressant maintenant faire de l'extension, c'est que je peux ajouter ma piste audio de bonne qualité. D'abord, غادي نمشي لفenêtre extension وغادي نطلب plural A, ou juste pour l'utiliser غتكليكي على هاد le bouton synchroniser. C'est tout. هو غيتكلف. صافي il a synchronisé les éléments ديالي. alors ناخد هاد l'audio ديالي غنشدو نحطو هنايا، و je vais remettre le tout من الاول. وقبل ما نبدا نمونطي انا جو سي ديجا بان ادوب بروميير في داك لا سيكونس ملتي كاميرا ديالي il va utiliser l'audio اللي كاين في البيست نيميرو 1. الوغ شنو غادي ندير انايا؟ غادي ناخد هاد البيست اوديو اللي هي دو بون كاليتي و جو في لا غليسي كوم سا باش تولي هي اللي كاينه في لا بيست نيميرو 1. كوم سا انا غنختصر عليا الوقت.
وغادي ندوز دابا وباش كنمونطي ملتي كاميرا كنا كنديرو اون سيكونس كنديرو فيها لا سينكرونيزاسيون كانت كدار اوتوماتيكمون فاش كنديرو كليك دروا كريي اون سيكونس كاميرا مولتيبل. دابا حنا غنديرو هادشي مانيوالمون. كيفاش غنديرو له؟ هادي اللي درنا فيها لا سينكرونيزاسيون هادي غنقلب عليها بعدا. الو باش نعرفها فين جات في هادشي كامل ديالي غادي نجي لهاد لو منيو هذا وغنقول له افيشي لا سيكونس دون لو بروجي وغيديني ليها هي هادي. الوغ هاد لا سيكونس اللي دارت فيها لا سينكرونيزاسيون هي غادي ندير عليها كليك دروا ونقول له نوفيل سيكونس ا بارتير دو ليليمون. يعني ديما هذا هو لو برانسيب منين بدينا كنشوفوا هاد لو مونتاج اون ملتي كاميرا. اون سيكونس كنديرو فيها لا سينكرونيزاسيون ou une séquence كنديرو فيها le montage multicaméra. Je vais créer une séquence à partir ديال هاد l'élément. alors دابا هنا عندي هادوك لي كاميرا مسانكرونيزيين مع الاوديو ديالهم. هي باش نقدر نمونطيهم دابا مثلا لا راح غادي تلاحظوا واخا نمشي نحل دابا هاد لو مونيتور ملتي كاميرا ما غيعطينيش نمونطي. شنو خصني ندير؟ خصني نقول له بان هاد لا سيكونس هادي راه هي سيت اون سيكونس ملتي كاميرا. المره اللي فاتت كان كيديرها راسو، دابا حنا درنا كلشي بطريقه مانيوال. الو غادي ندير كليك دغوا على هاد لا سيكونس وغادي نقلب على ملتي كاميرا. ها هي كاميرا مولتيبل و جو دوا venir ici demander à activer هاد l'option caméra multiple. Voilà, une fois je vais l'activer عاد غادي يعطيني مي مونيتور. وهنا لاحظوا دابا عندي غير جوج ديال لي كاميرا، وحده غتبقى غادا اون كونتينيو هي هادي، film, il faut du budget. والكاميرا Et الثانيه on كانت manquait de budget. كتقطع، مره كتبان Donc, en sortant مره d'école, كتقطع. avec Nicolas, on s'est rencontrés غادي à نبدا l'école ناخد et on a eu ce projet de monter tout d'abord une boîte de location parce qu'on avait envie de faire des films et puis bah, pour faire des films, il faut du budget et on manquait de budget. فاش Donc, en كتكون sortant طافيه d'école, الكاميرا الثانيه ما on a كناخدش منها. passé 1 ou 2 années chacun de notre côté à notre compte et puis après on a monté Ascamedia. فوالا Pendant فاش 1 an et كتشعل demi, on est الكاميرا restés tous les deux. Et كناخد puis là, منها، ça fait 1 an, فاش ما maintenant on est كتكون 3 طافيه ما associés كناخدش منها. et on a développé un petit peu la location, mais surtout tout ce qui est prestations institutionnelles. Donc les... صافي شي لاخر راكم نتوما عارفين كيفاش ديروا. وبيان سور دابا الا كنت انا خطأت في شي بلايصه نرجع ونريكتيفي المسائل ديالي. سي تو بور سيت لوسون. هادي كانت اخر حصه في هاد السلسله ديال كاميرا مولتيبل اللي كنا بدينا. الا شي حاجه زربت فيها ولا هذا رجعوا لي فيديو القدام، راه انا جي ديتايي هاد القضيه ديال المونتاج اون كاميرا مولتيبل. السلام عليكم ورحمه الله.